بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبدا في الوصفه ديالي ما تنساوش ديروا واحد لايك واحد ابوني باش تدعموني باش نبقى نعطيكم وصفات اخرى اللي هي مجربه. اليوم غادي نعطيكم وصفه كنستعملها لوليداتي من الصغر ديالهم والحمد لله مجرباها للولاد للابناء ديال الجيران لا كلشي الحمد لله كنلقاو عليها الشفاء، خصوصا وحنا داخلين على هذا الفصل اللي كتقلب فيه الجو، مره سخون مره بارد، الوليدات كيجيهم السعال. المهم بغا جاف ولا بغا عامر كما حنا كنقولوا الكحه عامره ولا خاويه. عندك انا هنايا ضريس ديال الثومه، ضرس ديال الثوم كنحكو في الحكاكه. ها هو كتشوفوا ملي كنحكو كنزيدو على نص كاس ديال الزيت البلديه، زيت العود كنقولها اللي معروفه عندنا حنا في المغرب بالزيت العود، الزيت البلديه. يلا على بركه الله. ها هو الضريس ديال الثومه كنشدو بسم الله. وصفه ساهله ماهله، ما كنسخن زيت، ما كنسخن ثومه خضراء، كنقشرها كنحكها صافي وكنبقى نحرك بحال هكا حتى كتنسجم، وكنخليها مثلا كنهيئها في الصباح نخليها حتى العشيه. بالنسبه للكبار لي زادولت الكبار كناخذوا 3 المعالق في النهار كبار ديال زيت العود. وبالنسبه للاطفال الصغار بحال قل من 3 سنين كناخذوا معلقه صغيره ديال القهوه حتى هي 3 المرات في النهار. والحمد لله جربتها انا عند وليداتي توأم، الحمد لله جربتها عليهم وجربتها على واحد البنت عندي حتى هي. ملي عرفت هاد الوصفه هذه الحمد لله درتها وعطات واحد النتيجه زوينه بالنسبه لوليداتي.